بسم الله الرحمن الرحيم. الحصة الثانية من الأقوال الثمينة. أقدم أمامكم أيها الأعزة الكرام وإخوتي الكرام وأخواتي الكرام، قال العقلاء: هذه أمثال لتشحيذ الأذهان. قال أحد العقلاء: زينة العقل تمام الأدب. يعني إذا تم الأدب فالعقل تحصل له الزينة. القول الثاني: الحريص على الدنيا لفي تعب. إن الحريص لفي الدنيا على التعب. القول الثالث: طيب الحياة لمن خفت مؤنته. يعني إذا خفت مؤنة أحد فتطيب حياته. قيل: الأمر إذا عم خف وإذا خص ثقل. قال أحد العقلاء: عجب المرء بنفسه أحد حساد عقله. يعني عجب المرء بنفسه وإعجابه برأيه هذا من أحد حساده. قال العقلاء: حسن الخلق بذر اكتساب المحبة. يعني الذي يريد أن يكتسب محبة الناس فيجب له أن يبذر حسن الخلق. وفي الآثار الكاملة لابن المقفى هو يقول: حياة الشيطان ترك العلم، وروحه وجسده الجهل، ومعدنه في أهل الحقد والقساوة، ومثواه في أهل الغضب، وعيشه في المصارعة، ورجوه في الإصرار على الذنوب. ذكر البستي في كتابه روزة العقلاء، هو قال: ذل الدنيا خمسة: دخول الحمام بلا كرنيب، وعبور المعبر بلا قطعة، وحضور مجلس العلم بلا نسخة، وحاجة الشريف إلى الدني، وحاجة الرجل إلى امرأته. فهذه الأشياء الخمسة تذل الرجل. قال أحد العقلاء: لولا الحوائج ما حياك إنسان. يعني لولا الحوائج في هذه الدنيا ما حياك إنسان وما رحب بك.